خوتي، السلام عليكم، تحياتي لكم. عاوتاني ندير لكم الفول راه ما هضرناش عليه كاع. راه الفول حتى هو تبارك الله راه وجد، يعني في الخلا راه وجد الفول ديال الخلا هذا، فيه شي حلاوة تبارك الله اللهم بارك. المهم كنتمناو بعد هذا مول الفول هذا يسمح لنا، راه حنا كلينا واحد الفوله. لا ياك كولي ما تديش معاه، لا. كليتي حلال. فوله وحده. اش لي خوتي يا ربي، هذا خاي اسماعيل، هذه ديالك. على خطاك السي عبد الرحيم. ايوا هذه هي الاجواء بخير، تبارك اخوتي، الله. راه حنا ديما كنشاركوا معكم الاجواء الزوينة، شي حاجة كتعجبنا حنايا راه كنبغيو نشاركوها مع الناس المتابعين ديالنا، حيت راه كتعجبهم الطبيعة ولفناهم بالطبيعة، راه ضروري ما خصنا نوريهم الطبيعة. الليلة الخير الا كيفرح القلب اخوتي. انت راه صاحبي هادشي فاش كتشوفوه، تبارك الله، هادشي فاش كيشوفوه الناس اخاي اسماعيل والله الا كيفرحوا، كيلقاو واحد الاعجاب كبير. وراه صاحبي الطبيعة راه ما كاينش بحالها، واش كاين شي حاجة بحال الطبيعة؟ كل بالصحة والراحة السي عبد الرحيم. لا لا خويا، بحال كتاكل القطبان ديال الشواش، بحال كتضرب شي موحشين فيه، بحال كتضرب شي قطيب ديال لادند ولا الكفتة. كوتليت، كوتليت. الله الا واعرك. دابا كتاكل العسلوج ورايدات حداك زوينين. جاي يسمحوا لنا، كاين اللي يتشش هذا، كاين اللي يتشش. هادشي نجيبو له حتى للدار اخي عبد الرحيم. السيدي هذا. شي واحد شي مرة والله تنجيبوه لها حتى للدار. يلا. يلا المهم. انا نوصلو اخي عبد الرحيم انا وياك. الله نديرو يلا، لك ما. ريزو فابور. ديوي شوية الاجر. زيد زيد اخويا اسماعيل، نهضروا لهم شوية على الزيتون حتى هو. فاش كطيح الشتا الحمد لله. انت شو الزيتون مازال صغير هو تبارك الله داير. هادشي شنو السبب ديالو؟ صافي شبع الشتا الحمد لله. شبعانه والشجرة شبعانه وتا بنادم كيشبع اخي عبد الرحيم. قصبر قرب قرب. قصبر هو نايض تا هو راسو هنايا. تبارك الله. هذا القصبر راه عنده شي 10 سنين هنايا ولا هو مزروع. دابا فاش شبع الشتا هو نايض. ايوا هادشي كامل غادي نقولوا للناس تحياتي ليكم وتبارك الله عليكم. كنشكروا اي واحد خلى البصمة ديالو في الفيديو، واخا غير ب j'aime ولا commentaire ولا المهم اي تعليق اي حاجة راه توصل عندنا. وكنشكروا الناس اللي كيحفزونا، والسلام عليكم ورحمة الله.